هسه اذا اطلع اني بهذا ال tracksuit، فج واحد ما يقول لي، بكل احترام يحجون وياي. بس شو نسوي للذكور؟ الذكور موجودة. شلون الله خلق الذبانة، شلون الله خلق الذبانة ومجبور انه انت تجي تركض وراها وتقتلها. ها بس شو اسوي؟ نفس الشي، نفس الوضعية والله. يعني يا ذكر، انت ما يفيدك انه انت تباوع على بنات العالم، تباوع بنظرة ما حلوة. تدري شو يفيدك؟ يفيدك تباوع، اذا تحس روحك انه انت تتباوع بنظرة مو حلوة ببنات العالم، اذا كانت اي شي، تمام، مو اني، غيري، فاذا انت تباوع على خواتك هيج. so كاظم، اني ما استقبل احد. فانت اذا تحس روحك انه انت هيجي، فهاي مشكلتك مو مشكلتي، مشكلتك مو مشكلتي هاي، تمام؟ ما مجبورة والله، ما افتح live، ما اسوي شي براحتي والله على مود فلان وعلتان ويشوفون ويصورون وينشرون ويسوون. زين، ليش وقت يبقى هذا التخلف؟ يعني ما انشر او مثلا ما افتح live، ما اخذ راحتي، ما يصير؟ حرام؟ ما يصير، ما يصير. شكرا عمر، ما يصير ابد. مثلا اني كبنت تشوفني اني بنية ماخذة راحتي بحياتي، على قد حالي، ما لي علاقة بأحد، لا أسب، لا أشتم، لا أجيب طاري أحد، لا كذا لا كذا لا كذا، هواية أمور، تمام، ما أسويها، ما أحتاج أسويها. من أشوف ولد حلو مرتب، أقول له: يا أنت شقد حلو، كذا مرتب. أو مثلا بنقص، أقول له: ها شلونك، لبسك، كرشك، روح العب رياضة، كذا. ما أجي أقعد وأقول له كذا وكذا وكذا، وروحتك وجيتك، وشلون قاضيها، وش تسوي، وكذا وهالسوالف. هذا التخلف موجود أغلبية العالم والله. وهذا التخلف من وين يجي؟ هذا التخلف يجي من الأهل، من تربية الأهل، تمام؟ إذا أنت من تحس هذا الشي، من تحس إنه أنت بالبيت تباوع على خواتك بنظرة مو حلوة، فتحس بنات العالم كلهن خواتك، تباوع عليهن عادي. فعقلية المتخلفة اللي أنت بيها، زباين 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 يجون للقاعة يقعدون، ما يباعون هاي النظرة اللي هسه أنت جاي تباوع علي بيها، إنه أنا جاي أسوي الثلاجة مالتي. زباين قاعدة وبفلوسها، ما تباوع هاي النظرة القذرة اللي أنت كنت تباوع علي بيها، ولا تقول لي لا. okay، لأن ليش؟ لأن العالم شايفة وعايفة، شايفة وعايفة. الله الله يساعد أمه على هاي.